Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $70، والأهم إنه مكفولة لمدة سنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية وين ما كنتوا بلبنان. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلهم مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تشيل الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكم تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من المنخار أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكم تستعملوها أنتم ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بس بتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture المشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما بيبين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $26 بس واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكل يلي عندهم حيوانات أليفة بالبيت وبحبوا يهتموا فيهم، بننصحهم بال pet grooming glove. هالكف بنظف الحيوان الأليف وبيعمل له مساج وبمشط له وبره وبشيل له كل الشعر الزايد يلي عنده إياه. هالكف الخفيف مزود من تاني ميلة بقماشة بتشيل كل الشعر والوبر يلي بيكون هارر على الفوتوي أو على التخت. Pet grooming glove صغير ومفعوله كبير، فيكن تحصلوا عليه الواحد ب $18 والاثنين ب $28 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون لا تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. حارق الدهون Ab Command هو muscular electric stimulation، 15 دقيقة من Ab Command كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. Ab Command بتشتغل على عدة ميلات، من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما مزودة ب8 programs، هالمكنة بتشتغل على البطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا، وبيجي معها هيدي الشنطة تنضبها فيها. Ab Command بتحصلوا عليها ب $39 بس ومكفولة لمدة سنة. ما عليكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعضها وبتعمل وجع، تعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة بباطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massage، تستعمل ك Sweden massage، يعني وقت بدنا نكون relax. أو therapist massage لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم. 15 دقيقة كل يوم بس وبترخي لنا كل الأعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الأوجاع، خاصة للي عندهم وجع بالظهر أو بالراس. باختصار ال foot massage كأنه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط إجرينا فيها ربع ساعة كأنه رجعنا قمنا على بكرة بكير نشيطين. Foot massage بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ببسرر على 01 44 55 55. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، أوقات بنضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير، وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر الثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ببسرر على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ببسلر على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.